أمس كانت رسالة واضحة ودالة قوية على جدية الدولة في محاربة الفساد، تكريس لما قاله جلالة الملك بأننا سنكسر ظهر الفساد. ربما باتت قضية الدخان عنوانا لهذا الملف، ولذلك شغلت الرأي العام واهتم الرأي العام بها بشكل كبير. يوم أمس كان هناك انتهاء لمرحلة وبدء لمرحلة أخرى، حيث تم تحويل الملف إلى القضاء. كحكومة لا نستطيع أن نعلق على تفاصيل القضاء، لأنه كما تعلمون جميعا القضاء مستقل، لكن الرسالة السياسية بموضوع الفساد، الجدية، الإرادة متوفرة لطي صفحات في هذا الملف. والقضية لا تتوقف عند ملف الدخان. بصراحة مرة أخرى أنا أحب أن أعيد وأكرر بعض الأرقام وبعض الخطوات التي تمت في ملف الفساد، تحديدا ما يتعلق بتعديل تشريعات تقوي وتعمق أدوات المؤسسات المعنية بمحاربة الفساد، ومنها الهيئة وباقي التشريعات، قانون الديوان المحاسبي أيضا القضايا الأخرى وإن كانت صغيرة لكن عددها كبير. على مدى الفترة الماضية هيئة النزاهة عالجت أكثر من 500 قضية وحولتها إلى القضاء. أيضا كل القضايا التي وردت في تقرير ديوان المحاسبة تم تحويلها إلى هيئة النزاهة ويتم النظر فيها، وبالتالي الصورة تكتمل في موضوع محاربة الفساد. الآن أمس شهدنا بعض الممارسات أو بعض ردود الأفعال على نتائج التحقيق. يعني بصراحة قولا واحدا، إن أردنا أن نحاسب الفساد فبالتأكيد هناك من هم متهمين بالفساد، وده ممكن يكونوا قرايبنا، ممكن يكونوا أولاد عمنا، ممكن يكونوا أهلنا، لكن طالما المجتمع شغلته قضية الفساد ومحاربة الفساد بدنا نتوقع أن هناك من ستوجه له تهم بالفساد. لذلك بعض الممارسات التي تمت أمس أولا تخالف المبدأ وتخالف المطالب بضرورة محاربة الفساد. واليوم زمان كان يقال أن هناك قضايا فساد لكن لا يوجد فاسدين. لا، هناك قضايا فساد وهناك فاسدين، ويجب على المجتمع بصراحة أن يكون كلمة واحدة وموقف واحد باتجاه دعم الدور الذي تقوم به المؤسسات المعنية بمحاربة الفساد، حتى نكون منسجمين مع أنفسنا، مع مبادئنا، مع قيمنا، وأن نحترم سيادة القانون، وأن نحترم سيادة واستقلالية القضاء. علينا أن نحترم قراراته وأن نخضع لها وأن ننتظر نتائجها. يعني ما تم أمس ما يزال هناك مرحلة أخرى ستكون في المحكمة، والمحاكمة ستكون علنية، وبالتالي علينا أن نحترم هذه القرارات وأن ندعمها حتى نكون فعلا هناك إرادة شعبية كما هناك إرادة رسمية بموضوع محاربة الفساد.